قالوا لي ماشي وياه، قلت بوريدي مو صورة عند الوان من جسمه بيدي. اتمنى نوب القاك صدفة بطريجي، من زفتك لليوم وانا على ريجي. زفوها للما عنده شارب عريس، للما يعرف ايش رايده بصفنتها. كانت وياي الضوج تسمع قرآن، خلوها تسمع يا حريم اخوتها، ومنعوني من شوفتها بس ما يدرون تشوفنا اكثر من وجه مرايتها. المغصوبة عدها تصير خبرة نجار، تعرف النعش من لون شربايتها. قبع واخذ قالوا له ذاك ابن القوط، وتخوصروا لي تخوصر بمشيتها. قالوا لي عوف اخلاقك، فلوسك وين؟ ام بتراجيها اشترت حلقتها. يردون اطلع ذهب من بيت الطين، وشرطوا علي بيت احلى من رقبتها، وجبت لهم وغطيت وجهي من الدين، وقالوا لي ابن الدين مو زلمتها. شرطوا علي بيت احلى من رقبتها، وجبت لهم وغطيت وجهي من الدين، وقالوا لي ابن الدين مو زلمتها. الما تاخذ حبيبها لو تاخذ شيخ، ليل ونهار تشتم بقسمتها، وتاخذ حبيبها لو شكله تراب، من تقعد تمشط عليه قذلتها. شي يصير لو ماخذها؟ تنشق القاع يسويها حظ يجوز ويزفتها. هو اللي يصل للحلقة وجفوفه تموت، تريد سالم يوصل الشبقتها. ما قبلت امها اخذها، انا اعرف ليش، كي نذرت ام تهوس بشيلتها. غشيم ومثل ليلة وقيس وديت، وطلب من ماي وجهي يطيح وديت، رغم بالدين بس نيشان وديت، من الابره لحد ما خان بي.